في هاد لا فيديو غادي نشوفوا اول تيست غادي نكرييو حنايا. مثلا نديرو ان اكزامبل، عندنا دو كونترولور ولا 3. alors نفيريفيو لو نومبر دو كونترولور اللي كاينين. نورمالمون عندي ان كونترولور اللي هو سميتو هوم كنترولر والثاني اللي هو البوست كنترولر. فوالا دونك عندي في الهوم كنترولر جوج ديال لي ميثود. لا ميثود الاولى هي الهوم والثانيه هي الاباوت، بجوجهم تيريتورنيو ان فيو. alors الا مشينا نشوفوا لي روت غادي يكونوا هي سلاش هوم و سلاش اباوت. alors شوفوا لو ريزولتا ديال شاك روت، نشوفوا لو كونتوني ديال لا فيو. مثلا هوم غادي نافيشيو لا فيو. دونك هذه هي الريزولتا. دابا بغيت نتيستي، alors نكريي لو تيست ديال هاد لو كنترولور ديال هوم كنترولر اللي فيه الهوم كنترولر وفيه الاباوت حتى هي لا فيو. alors غادي نتيستيهم بجوج. alors شوفوا معايا كيفاش غادي نتيستيهم. نعطيكم دابا ان اكزامبل باش تعرفوا كومون سا مارش لو تيست. alors نمشيو لانفيت دو كوموند ديالنا وغادي نكريي ان تيست. alors php artisan make de point test le nom ديال لا كلاس اللي خاصني جينيري بيان سور باسكال كيس وخاصها تكون سينيفيكاتيف. alors غادي نسميها مثلا home test. قلنا بان لو تيست خاصو ضروري يكون سوفيكسي افيك لو مو تيست. plus qu'on sur entrée générer ليا هاد لو تيست. نورمالمون في غادي جينيري في لو دوسي تيست plus précisément في الفيوتشر. alors شوفوا معايا لتحت فوالا هي هوم تيست. par défaut كريا ليا ان فونكسيون اسمها تيست اكزامبل. alors بالنسبه لهاد لي دو يوز غادي نحيدهم لان ما عندناش بهم دابا غرض، نحيدهم. ولا بيان شوز هاد الكومونتير هو مزيان يبقى، مي الاحسن نحيدو دابا بور الموم باش بليكم لا فونكسيون ديالي في ليكرون. مي نتوما خاصكم ضروري ما ديروا لي كومونتير وتقول بالضبط هاد لا فونكسيون اكوا سير. ضروري ان شاء الله في ديفلوبمون. دونك بالنسبه لهاد لا فونكسيون غادي نتيستي فيها الهوم. قلنا نامبورت كيل ميثود عندي في التيستين، نامبورت كيل ميثود ما تهضرش على لا كلاس ضروري خاصها تكون سوفيكسي، وبالنسبه لا ميثود خاصها تكون بريفيكسي افيك لو مو تيست. اوكي دونك غادي ندير تيست مثلا هوم بيج. alors شنو غادي ندير؟ اول حاجه غادي نلونسي لا روكيت اللي تاكزيكوتي الهوم. دونك سلاش هوم من غير يعطيني هو لا ريبونس غادي نفيريفي ديك لا ريبونس نشوف واش غيكون شي بوت كود فيه مثلا هوم بيج مكتوب هوم بيج هكذا. او باش نقول لي الى اكزيكوتيتي سلاش هوم وعطاك واحد تكست مكتوبه فيه هوم بيج سي بون. دونك راه داكشي اللي درت راه سا مارش تري بيان. او باش نقول لي هادشي هذا غادي نزيد هنايا assert سي تكست. دونك هو تيعاوني تعطيني لا سوجيستيون. لو تكست قلنا هو شنو قلنا هنايا كوم ريزولتا هوم بيج. دونك الى اكزيكوتا سلاش هوم وخرج ليه لا فيو ولا في كان فيها ان بوت تكست في هوم تكست هوم بيج. دونك راه عندنا داكشي سا مارش تري بيان. لونسي لو تيست لا ميم شوز سلاش فاندر بين بي اتش بي يونايت. نورمالمون دابا شحال عندنا من تيست؟ عندنا نورمالمون 3 ديال لي تيست و3 ديال لي زاسيرسيون او لي زافيرماسيون سا مارش تري بيان. اوكي دونك نتيستي مثلا لو بوت كود او لو بوت تكست اللي كاين تحت الهوم بيج حتى هو واش تيبان مزيان ولا لا. learn laravel 6. encore une fois غادي ندير une autre assertion. دابا شحال نديرو من assertion؟ عندنا 4 ديال لي assertion. alors نفيريفي نشوف واش غيعطيني داكشي اكزاكت ولا لا. فوالا دونك 3 ديال لي تيست و4 ديال لي assertion. alors غادي نحاول نكري une autre fonction public function. la fonction اسميها test about page. alors هكذا تاوتوماتيزيو لي تيست ديالكم على بلاص انكم تبقاو تمشيو للنافيغاتور وتيكزيكوتيو سلاش هوم باش تشوف واش يعطيك لا فيو اوتوماتيكمون ما بانت لكمش مثلا هوم بيج. اولا تقدروا تفيريفيو حتى لو ستاتيو الا كان 200. في هاد لوكا راه وريتكم دي ستاتيو. دابا وريتكم حاجه اخرى الا خرجت لكم هوم بيج سيتادير كو راكشي راه سا مارش ولا غوت راه سا مارش ولا فيو بانت مزيان ما كاين حتى شي مشكل. اوكي دونك هكذا تاوتوماتيزيو لي تيست. دونك اول حاجه غادي نكريي اون فاريابل ريسبونس وغادي نقراها une fois exécuter la route suivante. شنو هي لا روت اللي غادي تديني لاباوت؟ غادي ناخذ ديك لا ريبونس الريسبونس نشوف واش فيها ان بوت تكست مكتوبه فيه مثلا about page. دونك قلنا
باش نديرو هاد القضيه نديرو assert. دونك هنايا غادي نحيد هاد don't وندير assert say text. يلا لونسي à nouveau le test ديالي ونشوفو le résultat. خاصو يكون دابا كاع لي تيست ça marche très bien. Voilà, donc 4 ديال لي تيست 5 ديال لي affirmations et s'effectue avec succès sans problème. donc يمكن لكم تيستيو بهذا الشكل هذا كاع لي ميثود اللي عندكم في لي كونترولور. دونك في هذا لوكا عندنا ان بوت كود اللي هو سامبل مي فيغ ميزور يمكن لكم تيستيو داكشي اللي تري سوفيستيكي. غادي تقول لي ملي غادي نجيبوا لي زاسيرسيون غادي نقول لكم تمشيو للدوكيومونطاسيون غادي تلقاو بلان دي زاسيرسيون هما في هاد لاباج اللي هي laravel.com/doc version 6 http test. دونك غادي تلقاو بوكو ديال لي زافيرماسيون هنايا كل افيرماسيون اكوا سير. دونك ضروري ما تقراو على كل وحده باش تعرفوا كل وحده وقتاش غتستعملها. اوكي في الدوكيومونطاسيون كل فونكسيون عندها ديسكريبسيون ديالها افيك ان اكزامبل. حاولوا تابليكيو هادشي كاع اللي شفتو معايا ابليكيو ضروري بيديكم بالبراتيك باش تعلموا. الا ما درتوش لا براتيك راه ما غاديش تعلم. اوكي تبع معايا الله يخليك وطبق. السلام عليكم.